العلم مغرس كل فخر فافتخر، واحذر يفوتك فخر ذاك المغرس، واعلم بأن العلم ليس يناله من همه في مطعم أو ملبس، إلا أخو العلم الذي يعنى به في حالتيه عارياً أو مكتسي. فاجعل لنفسك منه حظاً وافراً، واهجر له طيب الرقاد وعبسي. فلعل يوماً إن حضرت بمجلس كنت الرئيس وفخر ذاك المجلس.